النبي شوف انا عامل ازاي، هو مش غلط فيا وانا عمال اعافر وهو يعافر. بص كل شوف صح ازاي بعد ما عمل مش قاعد في جنب لوحده. ماشي. وقعدت جنبي واحد قاعد بيتعامل، هو عمره ما عمل كده، ان هو بيقعد يعيط طول الوقت. وبعدين ما اكلش وما شربش. من الحرارة والحرارة كانت عالية. البعض خايف، ما اعرفش بقى النهارده هو ايه. ماشي، لسه نشوف. هو سؤال، ان شاء الله ان شاء الله يعني يكون بيتحسن، معقول يبقى كويس بعد. معلش معلش معلش، خلاص خلاص.